اوكي شباب، رسميا توغاشي يعني يؤكد الكثير من النقاط اللي تحدثنا عليها في المقطع السابق، ويصل اخيرا بالفصل 417 بعنوان طوارئ الى الفصل او بدايات الفصل 410. يعني الامر اللي طال انتظاره خلاص يسويه توغاشي. بعض الافكار اللي طرحناها هنا وهناك أكدها في الفصل، فصراحة والله متحمس يعني للانطباع. فخلونا مباشرة نغوص في العميق. يبدأ الكاتب من بداية الفصل، من الفصل اللي توقفنا فيه المرة اللي فاتت. يعني بنجامين يطلق رشاش في صدر تسيردينيتش، وشو كيفاش حتى الدمويه اللي رسمها توغاشي. واو، خلاص انت تقول تسيردينيتش هذا ودع. لهنا الحارس يستغرب، يصدم من وحشيه بنجامين، دمويته كذا. وبنجامين يتقدم اكثر على تسيردينيتش، يقول: كل ما تقوله شر في شر ايها الوغد، لذا احكم عليك بالاعدام. ويبدا يدعس في تسيردينيتش في حين انه هو جالس يخرج في الدم من فمه. وهنا كما تشوفوا انتم يعني اوفر. نحن نعرفوا انه تسيردينيتش هنا فعل قدرته لانه تنبأ بهذا المستقبل وكان عارف انه هذا باش يصير. الا انه تفتح فمك الى هذه الدرجه يا اخي، اوفر. يعني هذا على الاقل يكون دليل انه هذا ماهوش تسيردينيتش الفعلي، معناه تسيردينيتش في الواقع الموازي، وهذه هي نسخته اللي جالسه تشارك في الاحداث. به لهنا الحارس جالس يشاهد تسيردينيتش كيف انه يتم دعسه، ويقول: هل فعلا ما اراه مزيف؟ متى بدأ الزيف والى اي حد يصل؟ بنجامين يصرح يقول: خلد هذا المشهد في ذاكرتك وانت تهوي في الجحيم. انا من قتلتك ونعل حذائي اخر ما ستراه عيناك في حياتك. اوكي الدمويه يعني هما كلا الاخوين مجانين. يعني تصور انت الاثنين ربتهم الملكه الاولى، الاثنين تربوا كأنهم أشقاء، والاثنين كبرا وصار مجنونين. هذا مجنون بالسلطة ومجنون بالعظمة، والآخر مجنون سايكوباتي يعني، ويقوم بتهشيم جمجمة تسيردينيتش. يعني من المفروض أنت تشاهد هذا تقول خلاص يعني رسميا وإلى الأبد تسيردينيتش ودع الملاعب. بنجامين هنا يعطيك كيموتشي. يا أخي اللحظة هذه لحظة نشوة. بنجامين يتنهد: وخلاص ظننت عندك قدرة من الصنف المضاد، لكن أرى أنك حديث التعلم وما زلت تتدرب، لذا سأعطيك درسا خاصا. الزيتسو خطير جدا. ليش خطير؟ لأنه يقمع حتى وحشك الروحي الحامي. هل تسمعني؟ يعني كانوا يتمسخر عليه: أنت لو لم تستعمل الزيتسو وحشك كان سيدافع عنك قليلا، راك كنت قادر تحمي نفسك قليلا. لكن أنت مش عارف أنه هذا هو الشخص الوحيد اللي كسر قاعدة الزيتسو. هذا الشخص الوحيد اللي قدرات وحوشه الحارسة تستعمل أثناء الزيتسو. يعني تصور أنت الصياد الوحيد اللي لما يكون في الزيتسو قدرته تتفعل هو تسيردينيتش. توغاشي أعطاه قدرة أوفر باور، يعني حاجة بروكن مكسورة وما هيش موجودة عند الناس الكل. فأنت مش عارف المعلومة هذه، صح صدرك منشرح حاليا، لكن لما تقرب تتذوق طعم الانتصار راح يجلدك، راح يدعس على أمك تسيردينيتش. باهي الحارس مزيان مستغرب يسأل: هل هذا الأمير بنجامين الحقيقي أم أنه مجرد خيال أيضا؟ وإن لم يكن هذا المشهد حقيقيا فهل كل من هنا يرى الوهم نفسه؟ يعني تخيل أنت الرعب متاع القدرة هذه، بنجامين والكل والناس كلها تشوف في وهم. هو يتصور وهم لكنه عالم موازي. يعني انت قدرة تسيردينيتش تجي تخلق لك بعد موازي منفصل تسيردينيتش يتحرك فيه بأريحية. ونضمن لك، خذوها من عندي بضمير مرتاح، انه تسيردينيتش صار قادر بتطور قدرته انه يتحرك في هذا البعد الزمني اللي هو متقدم بكم من ثانية او كم من دقيقة، لانه كانت 10 ثواني لكن الان الله اعلم كم. لانه شوف انت الاثبات باش يجي من الحارس وبنجامين. شوف بنجامين ماذا يطلب من الحارس: إذا طلب منك مستقبلا أن تشهد بما حدث فكن صادقا واشهد بما رأيت بالضبط. الحارس هذا الشيء يقول لك: أليس هذا كلام الأمير الرابع تسيردينيتش؟ وتوغاشي لهنا تعمد أن يقول بنجامين نفس الكلام اللي قاله تسيردينيتش من أجل أن يؤكد لنا. راهو تسيردينيتش عندما أمر الحارس أخبره بكلام من كلام بنجامين، أمره بشيء أمره بنجامين نفسه به، كأنه جلس يقول لك راهو وقتها شاهد المستقبل. شوف أنت تسيردينيتش أمر الحارس أنه يفعل هذا الأمر قبل ما يدخل عليه بنجامين بدقائق، مش بثواني أو 10 ثواني أو 35 ثانية. لا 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 حبيبي، يعني الوقت
صار أطول، المدة صارت أكثر، وهذا راح يدخل في صالح سيردينيتش. يعني تصور أنت تجي تعطي المختل سايكوباتي إنسان مجنون قدرة مثل هذه، يا أخي أنت تدعس على توازن اللعبة. بنجامين يواصل يلفق في بعض التهم لسيردينيتش ويجمل الحقيقة بالكذب. كانت سيردينيتش حثالة، صح، كان حثالة صراحة، يعني رغم أنه فخم، وأنا تعجبني شخصية سيردينيتش، إلا أنه حثالة، إنسان لا يهتم لأرواح البشر، إنسان يعتبر الناس الكل قمامة، لكن فما قمامة نافعة فما قمامة يستحق التلاعب بها. على الأقل بنجامين ينظر للمصلحة العليا لكاكن، يحترم أتباعه ويفضلهم. يعني رغم أنه هذا حثالة والآخر حثالة، إلا أنه في الحثالة عندك ما تختار. معنا كنت أنوي قتله بنفسي بحرب الخلافة أو دونها، أعدمته دون محاكمة كما يستحق، محال أن يعامل وضيع مثله معاملة بطل استشهد في حرب خلافة كاكن العظيمة. عدمت الأمير الرابع سيردينيتش بمحض إرادتي، وسأقدم لاحقا كل جرائمه بين يدي المحكمة. كل من يتطوع للشهادة على جرائمه سينال تخفيفا قد يصل للعفو الكامل. فكروا مليا في هذا الكلام. طبعا بنجامين من أجل أنه يحسن صورته، إذا يعرف جرائم سيردينيتش، لكن يعرف في نفس الوقت أنه سيردينيتش قد يكون على قيد حياة، لذا لن يشهد. لكن البقية، بقية الخدم، بقية الحراس، بقية العملاء اللي كانوا يعملوا لدى سيردينيتش واللي شاهدوا جرائمه، راح يكون فيك شوفات صادمة شباب. ويمكن يربط لك سيردينيتش بماضي العناكب، يمكن يربط لك سيردينيتش بقصة العناكب، وأيضا يطلع سيردينيتش هو الذي قدم الطلب لعصابة جينيريودان من أجل أن تقوم بجلد عائلة كورابيكا، عشيرة كورابيكا، وتأخذ أعينهم. وقتها تعرف يوصل توغاشي للبيك، توغاشي وقتها يوصل لك للقمة. بنجامين بعد ما يسيطر، وإذا شفناه في فصل 410، بعد ما يسيطر على المحكمة العليا يجب أن يبرئ اسمه أمام الكثير، فهو راح يمثل المحكمة ويدعو هؤلاء الخدم مثال أنهم يمتثلوا أمام القضاء ويصرحوا بأعمال سيردينيتش الدنيئة اللي عملها طيلة حياته، وراح تشوفوا صدمات. يعني توغاشي قادر انه يكتب لك فصل كامل، مثل فصل 419 او 420 جرائم سيردينيتش فقط، او ماض يتشابك، ويشبك لك ماضي جينيريودان بماضي عائلة او قبيلة كورابيكا، عادي، ايزي. لهنا الحارس الصراحة يعني يطرح استنتاج منطقي، قال وجدتها من أجل أنه يتأكد هل الأمير سيردينيتش ودع الملاعب أم لا، الندوب على وجه الثتة لا يراها إلا مستخدمون نان، وإذا اختفت الآن فذلك يعني أن الأمير سيردينيتش ودع الملاعب. لهنا بنجامين يواصل أوامره، يطلب منهم احتجاز سالوكوف ودانجين في مركز القسم القضائي، اللي هما هذم اوكي سالوكوف هذا، لكن يعني مش باش ينفذ اوامر سيردينيتش، وجثته باش تبقى ملقاة معناها على حساب هكا. هذا سالوكوف، ودانجين هو اللي كان يتدرب عند كورابيكا معناها. سنتخذ من الطابق السابع حيث المحكمة مقرا للقيادة العليا، أتم كل الإجراءات لفرض سيطرتنا قبل وصولي. يعني مهدولي، جهزولي الأمور كذا. هنا تبدأ الحرب الحقيقية يا أمراء. ايش باش تعمل يا بنجامين؟ لهنا بنجامين ينزل ويضع لك عبوة من عبوات السلاح البيولوجي التيسيكا في حذائه. جميل، يعني هو الآن راح يقوم بقتل شخص ما باستعمال السلاح البيولوجي، فداء لكاكن العظيمة وفي سبيل ازدهار أمتنا أكثر. ضحوا بأنفسكم وكونوا قرابين. أوكي جميل. يسأل بنجامين كم أميرا جاء؟ 2، الخامس والسادس. بنجامين هنا يقول لك أقل مما توقعت، ماذا عن البقي؟ الحارس يواصل، هرب الأميران الثالث والسابع قبل سريان الأوامر. وصلنا أن صيادا اعتدى على كانجيدول اللي هو المستفز، أخيرا يعني عرفنا اسمه على الأقل، جميل، لمساعدة الأمير السابع على الهرب. يقول بنجامين يمكننا استغلال ذلك للتفاوض مع الجمعية، افتحوا تحقيقا خاصا بعدما نستولي على وزارة القضاء، واصدروا للجمعية أمرا بتسليم الصياد المتورط، اضغطوا عليهم واشترطوا إيجاد وتأمين الأميرين الثالث والسابع مقابل التفاوض. مش قلت لكم راح يبدأ يهدد في جمعية الصيادين؟ هذا ايش سواه بنجامين هنا. يبدو أن الأمير الثالث تلاعب بكوفينتوبا، وهنا هذا يأكد الكلام اللي قلته لكم في المقطع السابق، مقطع هانتر إعادة تحليل فصل 410، لما قلت أن قدرة الأمير الثالث هي التلاعب، وحشه متلاعب،
يقول يبدو أن الأمير الثالث تلاعب بكوفينتوبا عبر قدرة وحشه الحامي. سلم كوفينتوبا نفسه واعترف بتورطه ثم طلب أن يخضع للاحتجاز والمراقبة. بنجامين يقول لهم لا داعي لاحتجازه، فمجيئه بوعيه يعني أن الإجبار زائف، أي أن القدرة تلاعبت به للتعاون مع الأمير الثالث تحت شرط معين سأستجوبه بنفسي وأسمع منه التفاصيل. يواصل هنا الحارس: فيما يتعلق بالغرفة 1009 وجدنا فيها الرقيب بلساميكو مغمى عليه ومقيدا على كرسي لم يلحق به ضرر، واستعاد الآن وعيه. اختبرناه بأسئلة الهوية التي أعددتها يا حضرة الأمير، ونحن واثقون تمام الثقة أنه الرقيب الحقيقي. أوكي. طلب الرقيب أيضا أن يخضع الاحتجاز، لذا وضعناه رهن الإقامة الجبرية في قاعة الطعام مع كوفينتوبا. فما أوامرك؟ بنجامين يأمرهم أنه سيتكفل أولا بالأميرين ثم يذهب للتحدث مع خدمه. اطلب من الجميع انتظار أوامري خارجا بمن فيهم الذين في قاعة الطعام. هنا شوف قدرة الأمير الثالث، رو بنجامين هنا يستنتج أني تحت شرط معين تم التلاعب به. هذا هو أخذ عملة الأمير الثالث، ولهذا أجبر على قول كامل الحقيقة وربما حتى التعاون مع الأمير. يعني هو اللي هربوا قبل إعلان القانون العرفي بربع ساعة. شفت كيف؟ لما أخذ الأوامر هو باح بها للأمير الثالث. وما يجيكش عجب أنه توغاشي يخلي الأمير الثالث للآن متحكم فيه. يعني هو تحكم جزئي، لما يرتفع العداد مثال هو الآن 10، لما يرتفع إلى 11 راح تصير حاجة أخرى، راح تصير مصيبة، راح تصير بلية، مش عارفين. المهم هنا بنجامين أيضا يتساءل بخصوص قدرة هالكنبرغ متاع تبادل الشخصيات. يقول تبادل سلوكه فيكت أيضا يؤكد تلك الفرضية، يعني أن قدرة بنجامين هي قدرة تبادل شخصيات. باهي، لابد أن هالكنبرغ وجد طريقة لتفعيل قدرته من جسد بلسا ونقل شخصيته لوجهة أخرى. أوكي، يعني هالكنبرغ، وهذا علاش قلنا أنهم 4 أمراء بالنسبة لبنجامين لا يزالون على قيد الحياة: لازاروس، هالكنبرغ، تشوراي الأمير الثالث، ووابل. لهنا نشوفوا كيف انه بلساميكو يقابل الاصلع متاع حارس الامير الثالث. خي اسمه طويل وصعب وما يتحفظش، كوفينتوبا. اوكي، يعني يواجهون بعضهم. لهنا يدخل احد حراس الامير يطلب من الجميع الخروج، مغادرة الغرفة بمن فيهم معناها الحراس والجنود والجيوش وكذا، ويترك فقط حراس الامراء إلى جانب بنجامين ساما. يا الفخامة. لكن الجميل هنا أنه بنجامين يفكر في حلفائه ويفكر في أتباعه، رغم أنهم لما راح يموتوا راح تصير قواهم قوتوا بنجامين باتن، لكن بنجامين مهتم بحلفائه، وهذا جميل يعني يحسب لبنجامين. لما يدخل هنا الأمير تايسون يقول له: أوه مرحبا يا أخي، طاب مساءك. والأميرة توبيبا تقول له: أهلا. بنجامين يعتذر لتأخره ويشكرهما على التعاون، ثم يقول أنه سيشرح لهما بإيجاز ظروف سريان القانون العرفي. يخجلني القول أن بين جيشنا خائنا سرق أحد أسلحتنا العلمية. يا أخي شوف الأمير السادس، يا إلهي مخيف. توبيبا: من هذا الخائن؟ يقول بنجامين: الجاني الذي حددناه جندي من الجيش الملكي وأحد حراسي الشخصيين، لكن تربطه علاقة وثيقة بالأميرين الثاني كاميليا التي نحن معها في نزاع قضائي. امتلاك السلاح وحده لا يكفي لاستخدامه، لكن لابد أن نبذل ما بوسعنا لاستعادته، لذا طبقنا القانون العرفي من باب الاحتياط. يا أخي كذاب، يا الكذاب. يعني لجمعية صيادين قال لهم راو اللي قام بهذا الكل هما شخصين، الأمير الرابع والتاسع، والآن الإخوته لا راهي كاميليا وخادم أو حرس من جنود الملكيين. يا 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 يا. فتقول الأميرة، وذا جميل يعني كحجة دامغة: ولماذا أتيتم بهذا السلاح للسفينة أصلا؟ شو جايبك بالسلاح هذا أصل السفينة؟ بنجامين يكذب عليها بوجه خال من التعابير لمواجهة المخلوقات الخطيرة في القارة الجديدة. فتايسون كالعادة العالم الوردي وكوكب زمرد: حسنا ما دام لن يستخدم فأنا مطمئنة. هل نواصل حرب الخلافة وبالنا مرتاح؟ راح تواصلي حرب الخلافة، جثة هامدة في تابوت. ابلع انت وكوكب زمرد الزبالة متاعك. هل أعجبتكم نكتتي السوداء؟ يا أخي شوف، يمكن قبل كنت نقول لكم أكثر واحد غثيث هو حارس الأمير بنجامين اللي كان في غرفة لازاروس. لا هذا أكثر إنسان جلطة. رسمه توغاشي في قصة هانتر كامل.
المهم بنجامين هنا يقول هناك مستجدات في ذلك الموضوع أيضا. اقترح صياد يدعى كورابيكا فرضية مفادها أن حرب الخلافة إذا انتهت ببقاء أكثر من أمير يمكننا أن ننجو كلنا مقابل أن تفقد البلاد حماية الوحوش الروحية الحارسة وينهار نظامها الملكي. جمعتكم هنا لاعتقادي بضرورة مناقشة هذا الاحتمال وتدارس تطبيقه، لكن مع كامل الأسف يبدو أن البعض لا يوافقني الرأي، يعني أن باش ننجو الكل ونعيش في عالم جميل وكذا. حق انت تصدق هذا، لكن شوف انت توقاش ايش سوى، جيك الى تحت الطاولة ورسم لك بنجامين وهو يقوم ببخ السلاح البيولوجي من فردة حذائه. يا الكذاب يا الخبيث، شفتوا كيف يعني مخادع السيد. ثم يأمرهم سنحظر التجويل خارج محل إقامة الأمراء والمناطق الVVIP إلى حين رفع القانون العرفي، ولن يطول الوقت حتى نستعيد السلاح. لكن قبل ذلك أرجو أن تتفهموا أن علينا المرور رسميا وتفتيش محل إقامة كل أمير. توبيبا لهنا تستنتج أنه ممكن يريد زرع أشياء تديننا أثناء التفتيش، فتطلب منه أن يمكنها الحضور أثناء التفتيش، فيقولها طبعا، لكن أنت باش تبقي قليلا في الغرفة واحد الساعة 1000 واحد عشان تتشبعي بالفيروس تستنشقيه كذا وبعدين راح تخرجي نورمال ايزي. المهم هنا توبيبا في خواطرها تقول لا، لكن هل هذا حقا سبب يبرر لجوءه للقانون العرفي؟ لابد أن هناك دافعا أكبر. ترى أي كلامه صدق وأيه كذب. ديما قلنا الخلط بين الزيف والكذب هو أخطر حاجة. صدق حين قال إن استمرار وازدهار النظام الملكي هو هدف حرب الخلافة، لكن ليس صعبا عليه أن يقلب ذلك لمصلحته، فحتى لو سقطت الملكية نتيجة انتهاك القيود سيظل الأمير الأول الأقرب للحكم ويعوض النظام الملكي بنظام عسكري ليس إلا، يعني ماذا به هو اللي يحكم. سقوط النظام ليس احتمالا مقنعا إلا إذا اختفى الأميران الأول بنجامين والثاني كاميليا، لأنهم هما امتداد لهذا النظام، فقط أن كاميليا يمكن متطرفة أكثر قليلا من بنجامين، تقدر تغير أكثر العالم أكثر من بنجامين. كالعادة نشوفوا سفينة الحوت، الجيوش الآن يقدمون تقدمهم إلى بنجامين. لم نواجه مشكلة في السيطرة على المنطقة A، تمت السيطرة على المنطقة B، اكتملت سيطرتنا على كل الطبقة الثالثة. استعدوا لوصول الأمير الأول بنجامين. لهنا بنجامين يصل إلى الطبقة الأولى كما شاهدناها. هنا بدت فريمات الفصل 410. من الآن داخلنا على بركة الله على الفصل 410، يعني وفقنا لما نزلنا إعادة تحليل الفصل قبل نزول الفصل 417. الحمد لله. وصل الأمير الأول بنجامين. باهي لهنا حرس بنجامين يقول له بنجامين دونو. بنجامين يسأل ماذا هناك؟ أجدد القول أنني لا أظن علينا مرافقتك أنا وكوفيتوبا. علاش؟ لا نعلم هل تبقى فينا أثر من هجوم العدو ونخشى أن يضر وجودنا بمعنويات الجنود، بل الأدهى والأمر من ذلك هل لو أضررنا بك شخصيا. بنجامين يقول حجج تافهة. إذا كان عندك وقت للقلق على هذه الهموم والمخاطر البسيطة فاستغله في تحليل قدرات العدو. جزفتما بحياتكما وتعرضتما لقدرة العدو، هذا معدن الجنود ولا عجب أن أمتثل له أيضا. يا أخي شوف هو نذل، هو خبيث، هو منافق، لكن مع جنوده يصير ملك الرحمة. هنا يطلب منهم استخدام الجيو في عينيهما من أجل أنهم يشاهدوا فيشوفوا كيف أنه بنجامين أول حاجة عليه لعنة كاميليا، أعينه فيها الشارينجن، السيد فعل الشارينجن خلاص، ويقول لهم إنها لعنة من إحدى جنود كاميليا الشخصيين. يعني كيف أنتم وقعتوا في فخ العدو راني حتى أنا وقعت في فخ العدو ورانا الكلنا سواسية. والظاهر أنها تقنية سرية تخص الفوكاجيمين. علاوة عليها أصابتني عدوى الTSK ولم يعد أمامي إلا نصف يوم قبل أن أفارق الحياة، ويمكن أيضا أن أكون هدفا للعنة أشد قوة من لعنة الفوكاجيمين وضعها بيوند على يوريكوف. أليس موضعا مشوقا؟ فهو أوكي. طب لولو يقول له بلا سيدي. فلهنا بنجامين يعطيك صرخة الحرب يا أخي. عدونا يجاوبوهم نبيده والموت نصادقه، من نحن؟ الوحدة الأولى في جيش كاكن الملكي. يا أخي القوة، شفت ثواني يا أخي القوة اللي شاهدناها لهنا.
تبقى للتاريخ، يخلدها التاريخ. هذا هو النظام العسكري، وهذه هي القوة العسكرية، وهذا هو جلد الجيش أو جيش كاكن. لهناك العادة هذا المشهد اللي تحدثنا عليه سابقا، توغاشي تعمد إخفاء وطمس وجوه الحراس، لكن هنا كما تشوفوا هذا بلساميكو. عندنا بعض الحراس كومبارس يمكن اللي ما عندهمش حتى دور في القصة. للأسف الحارس الأصلع اللي تحدثنا عليه طلع بجانب يوريكوف، ولكن اوكي يعني هو توغاشي تعمد اخفاء الوجوه من اجل الا ندرك انه هالكنبرغ مثال خرج من جسد بلساميكو، او نتسرع في الاستنتاج ونقولوا يا بلساميكو الى جانب بنجامين، فبالتالي هالكنبرغ انضم الى بنجامين، ولا هالكنبرغ خدع بنجامين و من اجل الا نفرط في هذه الاستنتاج توغاشي قام بطمس ملامح الجنود، وهذه كارثه. راهو عوده الرقيب بلساميكو الى بنجامين راهو مصيبه. تعرفوا علاش؟ لانه بلساميكو يا شباب من اكثر الشخصيات خبثا في القصه، يعني الى جانب يمكن كورابيكا بيوند كذا، بلساميكو من احد المخططين العسكريين المرعب المخيف. فقط انه وقع في قدره هالكنبرغ لانه ما عندوش عليها علم، لكن في شيء هو محيط بدرايه وعلم مسبق به راهو ما تنجمش توقفه. سيبدأ التفتيش عن الجسد الذي انتقل إليه الأمير التاسع بقدرته لتبديل الشخصيات. اكتشافه مسألة وقت، فعلامة الريشة على ظهر يده دليل قاطع يفضحه. بنجامين يقول له فهمت، سأدع لك إيجاده. يتحدث الحارس الآخر مفعول العملة قوي لدرجة أن 10 أيام تكفي لإجبار حاملها على البوح بأسراره. لا يزال عليها الآن الرقم 10، لكن أخشى أن مفعولها قد يزيد عندما ترتفع قيمتها. بنجامين يقول له لا تقلق، استمر في حملها دون قلق فلن تتغير قيمتها أكثر. تعرف علاش قال له هكا؟ يعني لما راح نقتل الأمير الثالث ما عادش باش تزيد قيمتها، لأنه ودع الملاعب، يعني باش تبقى لك كتذكار، باش تبقى لك كسوفينير إن لم تختفي هي أيضا مع موت الأمير تشوراي. سنطوقه من الأعلى طبقة بعد طبقة، ثم نسحقه لما نحاصره في الأسفل. وهنا نشوف كيف أنه الجيش يحيط بالعصابة اللي هي خلينا نقول العصابة اللي تدعم الأمراء، يعني تدعم الأمير الثالث والسابع. يمكننا ترك تشوراي لفريق الاستطلاع في الوحدة الثالثة إذا هرب لما تحت الطبقة الأولى. اعتقلوا زعيمي شا وشو بتهمة الخيانة والتدبير لثورة. واضح أن أونيور كان يعرف عن خطة هروب تشوراي وساعده فيها، وهذه جريمة فادحة. أخبروه أننا لن نقبل التفاوض إلا على موقع الأمير. لنا الأصلع يتكلم يقول عرفنا أن الأمير الثالث تشوراي دخل قبيل إصدار الأوامر لممر يصل للطبقة الثانية من المعبر المؤدي لمحل إقامة زعيم عائلة شو. نعمل على التحقق من المسار وتقفي موقع الأمير، سنوافي سموك بالمستجدات خلال ربع ساعة. خلاص قلت لكم رانا دخلنا في الفصل 410. بنجامين يقول لهم حسنا، اطلبوا من فريق التقصي والمطاردة في الوحدتين الثالثة والسابعة التركيز على تأمين تشوراي ولازاروس. ويتكلم بنجامين في نفسه، نجاة أكثر من أمير عند وصول السفينة لقارة ستعود بنتائج سيئة، لكن ماذا لو مات كل الأمراء؟ هل ستكون النتيجة بنفس السوء؟ كلا، لدينا مادة تتطرق لذلك في قانون الطوارئ المستقل عن حرب الخلافة. المادة الأولى: الأزمات التي تهدد باستمرار الملكية يمكن تطبيقها إذا واجه الملك الحالي وكل ورثته الشرعيين الموت أو خطره المحتوم بهجوم لا يمكن ردعه كالأسلحة العلمية أو الأمراض المعدية أو العصيان المدني أو الكوارث الطبيعية. فيقدر لهنا انه هو اللي يعين خليفة اخر، فبالتالي ابناء الامير الاول راح يتعينوا كخلفاء. ايش يقول بنجامين؟ اعديت كاميليا بالتي اس كا وستموت بعد 13 الى 19 ساعة. شفتوا كيف تتفكروا ان قلنا راي كاميليا معدية وراي كاميليا خلاص راهو عداها؟ يب، بنجامين هنا يجي يأكد لك انه في ذلك الوقت لما اعطاك الجمل الشعرية والفلسفية هذيك راهو يخاطب في كاميليا. حاولي النجاة ان استطعت، أنت سحبت زنادك أولا وكل الأدلة تدعم كونك إرهابية. أوكي، انتهيت من سردنيتش وأشعر كأني قضيت حاجتي في المرحاض بعد وقت طويل من الإمساك. كان طفيليا ينخر كاكن، حثالة لا يستحق حتى أن يكون بشرا، فما بالك بملك.
زال عبئه عن كاهلي. أعديت توبيبا وتايسون أيضا بالتي اس كا وسيموتان في نفس وقت كاميليا تقريبا. لا أملك ضغينة ضدهما وأحترم بعض الجوانب في شخصيتهما، لكنهما لا يصلحان لاعتلاء العرش. لن أضيع موتكم هباء، سأحمي وأرشد الملك القادم ثم الذي بعده ثم الذي بعده حتى نشيد الأساس لدولتنا المثالية، لكما أن ترقد في سلام. باش تحكي يا بنجامين؟ ثواني، اول حاجه سردينيتش راه ما ماتش، وهذه اتفقنا فيها، مع انه كما تشوفوا انتم المشهد وجهه سردينيتش عليه طبعه وبصمه قدم بنجامين. شوف الوحشيه يعني. بالنسبه لتايسون هنا يعني جي خليه يودع، لكن بالنسبه لتوبيبا لهنا بنجامين يتناسى امرا ما اللي هي قدره وحش الحارس. للان توغاشي ما كشفهاش ايش قصه قدره وحش توبيبا الحارس. وحش توبيبا الحارس مثال شباب ما عندناش فكرة عليه، فربما يكون لقدرة وحش توبيبا الحارس قدرة على صنع أمصال، قدرة على صنع أدوية، قدرة على صنع مضادات لعدوى التي اس كا. الظاهر أني راح تنقذ نفسها، ما راح تنقذ تايسون بأقل عدد متاع أمراء ديما أفضل. أما فوجيتسو فلا يمكن أن الشحوب الذي لاحظته فيها بعد موت كاشو مزيف، كما تطاردها أطياف هائمة وشريرة تنجذب لأرواح اليائسين وحكمها كحكم الأموات. طالت معاناتها بما يكفي، لذا سنقول أنها انتحرت بشرب السم نتيجة يأسها من عدوى التي اس كا. يعني أنت باش تزيد تضربها بالتي اس كا باه، لكن على الأقل ستموت أثناء نومها دون ألم. أدعو أن تولد في عائلة عادية في حياتها المقبلة. وبالنسبة لوابل أو الأحرى أويتو، فلجوءها لبديل ليس عملا شريفا حتى لو من باب اليأس، لكنني أتفهم شعورها. فهناك من لا يمانع التضحية بحياة رضيع واحد ليوفر ثروة لأسرته وأقاربه. وحتى عندما حاولت مقاومة هذا الشعور لم تجد في صفها إلا أختها التي تحمل رضيعا مثلها. يعني الناس كل كانوا مستعدين يضحوا حتى برضيع من أجل الثروة، من أجل الشهرة. لكن الآنسة هذه وكبرت هي في عين بنجامين قررت أن تواجه هذا الشعور، تواجه هدف الثروة من أجل الحفاظ على رضيعها. من شبه المؤكد أن ابنتها لا حق لها في الخلافة، لأني ما وصلتش وما أكملتش مراسم الركوب في السفينة، باهي مراسم الانطلاق. ولكنني وحدي من أقرر الحقيقة المعمولة بها. يعني أنا أحدد الحقيقة لأنه هو معنى الملك. ليس صعبا علي أن أعلن عن موتهم جميعا، لكن احتراما لعزيمتها عندما بدلت طفلتها وركبت السفينة مفترقة عن فلذة كبدها لن أعاقبها إلا بنفيها هي وعائلتها إذا ثبت لي وجود وابل خارج السفينة. أيوة، إذا أنت فعلا ماكش قاصدة حرب الخلافة وتحبي بنتك تنجو وتحبي تعيشي وكذا، خلاص ننفيك انت وعائلتك واختك من كاكن وبروا امشوا ارض ربي واسعه وعريضه عيشوا فيها. لكن ان تبين ان وابل الحقيقيه على السفينه فسواء كان يحق لها المشاركه ام لا ساعتبرها خطه دنيئه للفوز بالعرش، واتاكد من موت اربعتهم الأمان والطفلان مع كل عائلاتهم. هذا هو يعني بنجامين يجلد ولا يبالي السيد. قانون الطوارئ في حال مواجهة كل خلفاء العرش موتا محتوما لا يبقي إلا على الملك الحالي، يعين الملك قائمة بأسماء وترتيب ورثته القادمين تمهيدا لحالة الطوارئ. سأقضي أو أعدي بالتي اس كا كل الأمراء قبل وفاتي، وعندما يصبح موت كل الأمراء مستقبلا لا مفر منه سأطبق قانون الطوارئ وأطلب من أبي تعيين ذريتي في المركز الأول لخلافة العرش. باهي لهنا توا الكاتب أخيرا قلنا نحن من قبل راهو بنجامين سيسمو، بنجامين سيصبح الوحش الحارس، بنجامين سيصبح هو عمود كاكن الفقري. لكن لما يجيك الأمر هذا بتأكيد من توغاشي على لسان بنجامين يكون أحلى. يقول هذه قصيدة البوهيمية بعنوان القبيلة الجوالة. قدرة وحش بنجامين الروحي الحارس. بعد موت الأمير الأول بنجامين يمتزج الوحش مع نين الأمير ويختار فردا من أقربائه بالدم ليصبح وحشه الحامي. بعد امتزاج روح الأمير بنجامين مع وحشه وخروجها من كل جسد بشري يفقد حقه في الخلافة مثل ما حدث مع الأمير كاشو. يعني لهنا بما أن روح هالكنبرغ خرجت من جسده لكنها بقيت في جسد بشري، لهذا السبب بقي له حق المشاركة في حرب الخلافة، في حين أن لهنا روح بنجامين ستخرج وتندمج مع وحش نين فيفقد حقه في المشاركة في حرب الخلافة.
يتبع الوحش طريقة محددة في اختيار هدف استحواذه من بين الأقرباء البيولوجيين. عندما يموت بنجامين سيقرر إما هو أو وحشه الحامي الاختيار الأول، يعني الأقرب لبنجامين من حيث القرابة الدم كذا، هذا اللي باش يختاروا الوحش، لكن إرادة بنجامين ستكون حاضرة، فهو سيختار مثال ابنه أو ابنته أو حاجة من هذا القبيل. عندما يموت بنجامين سيقرر إما هو أو وحشه الحامي الاختيار الأول، ثم بعدها كلما مات القريب المستحوذ عليه يتناوب مع الوحش في اختيار المضيف التالي. قل بنجامين: بقدرة وحشي الحامي التي أخبرني عنها يوريكوف سأحمي مملكة كاكن إلى أبد الآبدين. أوكي، عنده بعض الضمير. إذا كانت لعنة بيون تستهدفني فأسرع وأضمن وسيلة لإبطالها هي قلبها، وذلك لا خيار إلا أن أموت أولا، فإذا انتظرت حتى تتفعل لعنته قد أخاطر ببحو قدرة وحشي الحامي حسب قوتها وطبيعتها. يعني نجمنا نبقى حي، لكن وحشي الحامي ودع الملاعب، وهنا أنا راح أودع. ثم لا أنسى خيانة أمي التي سلمت يوريكوف التيسكا وهددته بأسوأ احتمال فكر فيه، وهو أن تكون لعنته مسلطة عليه. كما تعلم أن إخلاصي لازدهار كاكن سوف يدفعني للتضحية بنفس فداء الوطن، فاستغلت يوريكوف لجعلي أطبق القانون العرفي من أجل هذه الخطة الانتحارية التي تنتهي بموتي وقتل كل الأمراء معي. كان هدف أمي أن يكون ملك أحد أبنائها مهما كان الثمن، لكن لما تقاطع هذا الهدف مع لعنة أو طموح بيوند أصبحت تفضل دعم أخي الصغير الذي يسهل التلاعب به. كيف تجرؤ على استغلال ولاء يوريكوف؟ كيف تجرؤ على التلاعب بي؟ لابد أن تظن نصرها محسوما بعد تحركها وفقا لهواها، لكن تزنن. لسوء حظك يا أمي لن أرتاح قبل أن أسألك شخصيا. يا أخي جيك فريم، بنجامين مولع، النار خارجة منه، الغضب ياكل فيه. حياتك أم حياة أخي الصغير؟ سأرغمك على اختيار أحدهما. يا بر الوالدين، يا بر الوالدين يا أخي، شوف، بر الوالدين قطر. حياتك أم حياة أخي الصغير؟ عزيمة الأمير الأول بنجامين لا تلين، هذا اللي يقوله الكاتب. وفقط شباب، يعني لهنا ينتهي الفصل 417. يمكن أطول فصل إلى حد الآن نسوي له انطباع. أفكار مجنونة، بنجامين يجلد ولا يبالي، وتوغاشي كل فصل يتفوق عن نفسه. مش عارف، يعني تصوروا نحن نقترب الآن من نهاية المجلد اللي نزله توغاشي، لأنه توغاشي ديما ينجز بالعشر فصول. لهذا الفصل 417 ما زالوا تقريبا 3 فصول وينتهي المجلد، فإن شاء الله فقط توغاشي يعطينا حاجة جميلة، حاجة تثلج الصدر من أجل أن نستمتع ولو قليلا إلى حد عودة مانجا المحقق كونان. ويا شباب، نتمنى هذا المقطع قد نال إعجابكم. لا تنسوا اكتبوا لنا أنتم في الكومنت شباب رأيكم في المقطع، إيش اللي أعجبكم، هل في بعض النقاط اللي ذكرت مثال في الفصل ونحن ما ذكرناهاش. وطبعا راح نرجع لماضي العناكب ونرجع لماضي كورابيكا من أجل أن نحلبوا القصة متاعت سيردنش. لو في بعض الأفكار الأخرى اللي ما ذكرناهاش يا ريت تكتبوها هنا في الكومنتس. ويا نتمنى هذا المقطع قد نال إعجابكم. لا تنسوا لايك، نشر، سبسكرايب، بالأخص أي واحد وصل لآخر المقطع يا ريت تعطينا سبسكرايب، يعني من أجل أنك تتابع وتواصل متابعة تحليلات انطباعات البارو مانجا. ويا ملتقانا في مقطع قادم إن شاء الله.